خوت عندي هاد التينيسه هي صافي. دابا التينيسه واش عاديه؟ وريها له. خاوية عاديه، صافي. وعندي التينيسه، صافي، شد عليها ولا تشوف التينيسه شحال بغيتي تقلب التينيسه هاك سيدي، هاك قلب اسيدي، هاك قلب هادي، عطيها حتى هو، شوف، عطيها عطيها قلب. تينيسا. صافي، خاويه، ها هي، صافي، خاويه. غادي ها هي، غنسد عليها هيدا. هاد التينيسه غادي نخشيها في الجيب هيدا، غادي ندير واحد جوج ثلاثه، رجعت البلاصه. الله. live ولا فيديو؟ لا، يعطيناك شي كلمه. لا، انت واش فاتح live ولا فيديو؟ هي فيديو. هي فيديو. غادي نديرو. سير اسيدي. السلام عليكم خوتي، تبارك الله عليكم، معكم انوار ماجيك. جبرتوني في شنو هاد البلاصه؟ الساحة ديال الهدايا. ساحة الهديم، مكناس. تحياتي ديال الناس ديال مكناس. اليوم الخوت جينا بالبناء هنايا، صورنا في جميع البلايص في مكناس، ولكن احسن بلاصة عجبتني هي هنا، هي هاد البلاصة اللي معروفة ساحة الهديم، فيها الحلقه، فيها عملت لعبات، بزاف ديال اللعبات، وباقي غادي ان شاء الله. اليوم غادي تبلبل في مكناس، عاد نمشيو مورا الفاس، مور فاس عندنا مراكش ان شاء الله. كي تيبان لك الساكنة المكناسيه، كي داير الاستقبال باش استقبلت مكناس صراحه، راه ملي زدت من ال train صراحة الحمد لله، الناس كيبغيونا، صغار وكبار كيتفرجوا فينا، كيقولوا لي انوار كنتفرجوا فيك، كنبغيوك، داكشي اللي كتعمل في المستوى. هادشي اللي كيخلينا نتقربوا صراحة من الناس. صراحة هادشي اللي كيشجعنا هو الحب ديال الناس، هادشي اللي كيخلينا نبتكروا الجديد. الله ينورك.